السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير أو مساء الخير بحسب التوقيت اللي بتشوفونا فيه. طبعا النهاردة هنتكلم عن أكتر من حاجة بإذن الله. حابب أبدأ معاكم عن أنواع التروت وإيه الفايدة منها. طبعا أنا عندي الرايزن تروت اللي هو الأب أند داون، وعندي السيتن تروت، وعندي الهاف سيت. هبدأ أتكلم عن حاجة وأقول لكم إيه فوائدها. طبعا أنا لازم أتقن كل ده، لأن كل حاجة هتأهلني لحاجة، وكل خطوة في الحصان هتقوي فيها حاجة معينة. بس خلينا نتكلم عن الرايزن تروت في البداية. الرايزن تروت اللي هو الاب اند داون، علشان برضه هيجي معانا الرايزن كانتر. طبعا أنا دايما بقول انتوا عندكم حلقة اسمها الجلسة الصحيحة. مهمة قوي إني أجلس، مهمة قوي إني أجلس، فمش عايز أعيد كلام كتير وأقول كلام انتوا سمعتوه قبل كده. اوكي، ضروري جدا أبدأ أعرف إن حصاني جاي من رجلي. اوكي، دايما الخيل لما ما بتكونش واخده كفايتها في الشغل او مزاجها مش حلو او لما تيجي تحط رجلك كده تتمنع، فانت محتاج ان انت تخليها لحد ما يبدا اوريدي هو يسمع لك. طيب انا عايز ابدا بالرايزن تروت. مش لازم، دايما بقول مش لازم تطلع للسما فوق، مش لازم تطلع بكتافك. اوكي، بس انا عايز اعمل كده، بدف الخاصر لقدام، ايدي ثابته، بدف الخاصر لقدام بالطريقه دي وبجلس. الاب اند داون لازم تكون حنين فيه، يعني لازم تكون في حنين في القومه وحنين في الجلسه. يعني خليك زي ما دايما انا بقول، خليك كلاسيكي كده. اوكي، دايما رينك قصير. ايه هو قصر الرين او طول الرين المناسب؟ ان يدك ما ترجعش ورا خاصرك كده. تخيل انا عامل كده، عامل كده، او كل شويه ريني مرخي كده، وكل شويه حصاني يسحب واقعد اشد كده. انا عايز حصاني يبقى معايا. اوكي، حصاني يبقى معايا والرين طول الرين المناسب بالطريقه دي. طيب، وبعدين هبدا حتى لما باجي الف في الدايره ما بعملش كده، ما بسقطش، لانه حصاني واقع لجوه اهو. طيب انا محتاج اعمل ايه؟ ابدا اجلس لبره عشان احاول اخليه يتزن. طيب بعدين غيرت الاتجاه. اكتر حاجه تخليك تعمل تروت صح هو ان انت تكون هادي وحصانك تحتك مش قدامك. طيب حصانك تحتك يعني ايه؟ يعني ممسوك ما بين ايدك ورجلك. اوكي، ده الرايزن تروت. طيب هقول لكم حاجه مهمه قوي عن السيتن تروت. اغلب الناس لما تيجي تقول له اعمل سيتن تروت يروح عامل كده، يقول لك انا بستسهل. ده اسهل كتير اني اعمل سيتن تروت بدون ركابه اكتر ما اكون بركابه. طيب خلينا نعمل سيتن تروت بدون ركابه. ده السيتن تروت بدون ركابه. الفكره دايما انك تنزل لتحت وتتعلم تتقل بجسمك. ده هيعلمك يعني تقفل برجلك اكتر، ويعلمك يأهلك للكانتر الفول سيت. طيب بس دايما انا بقول انه احنا في رياضه قفز حواجز. طيب قفز الحواجز دايما بيكون على الركابه. يعني هم عملوا الركابه دي علشان رياضة الفروسية اللي هي فروسية قفز الحواجز. فأنا محتاج إن أنا أكون عليها في السيتن تروت وفي الرايزن تروت وفي الهاف سيت وفي الكانتر. القصة إيه بقى اللي بتحصل؟ إنه بعض الناس يقولوا لا إحنا ما بنعرفش، في الركابة مرة بتروح قدام ومرة بتروح ورا. يا جماعة الركابة أنت اللي ماسكها مش هي اللي ماسكاك. شوفوا الركابة لفين؟ حركة. طيب مش حاجه ثابته في بطن الحصان او في الحزام وخلاص بتقفل رجلك كده، لا انت اللي بتحركها. فاللي تفهمه مني انك لما تيجي تعمل رايزن سيتن تروت خد الركابه تحتك بالطريقه دي. خد الركابه تحتك بالطريقه دي وتعالوا نعمل السيتن تروت. السيتن تروت انك تتعلم تتقل بمركز الثقل اللي عندك اللي هو بطنك ديت او منطقه الكور دي، تتقل بيها بحيث انها تقويك، تعلمك انك ايه لما تروح كانتر
يعني لازم يعني بقدر المستطاع لازم حركة الحصان يكون ليها رد فعل منك. ما ينفعش انه يجي مثلا عمر تعالى من فضلك هنا، تعالى من فضلك هنا، انا عايزك تيجي الجنب ده، تيجي الجنب ده وتدفني كده. طيب خليك هنا كده، انا راكب اهوت. القصه انه لما يجي عمر يدفني زقني كده جامد. ها طيب زقني تاني بقوه بقوه. ها تمام، زقني تاني بقوه. طيب لو انا مش ماسك نفسي، انا اللي مطلوب مني ايه؟ دفني تاني يا عمر من فضلك. ها دفني تاني على قد ما تقدر كمان. طيب اللي تفهمه مني، شكرا يا عمر، اللي تفهمه من كده ايه بقى؟ اللي تفهمه من كده انه حركة الحصان لازم تلاقي منك قوة تمسكك. تمام؟ لازم تلاقي منك رجول قوية. انا دايما بختلف في قصة رجول قوية، لا، المحتاجة يعني احنا عندنا اطفال صغيرة بتركب احسن من الكبار مثلا، خاصة اوقات بيصادفك مبتدئ يكون طفل صغير قوي تركبه حصان يبقى شاطر قوي قوي ويقفز وزي الفل. هل هو اقوى من الكبير؟ لا مش اقوى، بس بيعرف يمسك. تمام، بيعرف يحط رجله. انا اللي مطلوب مني بقى لفعل التروت اللي هو السيتن تروت ده، انا محتاج ان انا انزل في الركابه وامسك نفسي بالطريقه دي. كده سايب نفسي خالص، لوس من فوق. اوكي، وكل وزني في الركابه. الفكره ان انا اتعلم احط وزني في الركابه، علشان وانا فوق الحاجز هيبقى كل وزني في الركابه. تمام، ده اللي مطلوب من السيتن تروت، انك تتعلم تجلس بالمنطقه اللي هي الخصر ديت وتحط وزنك كله في الركابه. الفكره ان دايما انا راخي نفسي بس حاطط وزني كله في الركابه. طيب راخي نفسي بس حاطط وزني كله في الركابه بالطريقه دي. شوفوا الركابه عامله ازاي، مش كده بقى ولا كده ولا حاجه، الركابه تحتي وانا راخي نفسي بزياده كده. اوكي، بيعلمك انك تقوى للكانتر، تتعلم تحط تقل من غير ما ترجع ورا كده ولا تروح لقدام كده. بعض الناس بيفكروا انه لما يقعد لورا كده ده الحل. لا، عايزك تكون طبيعي جدا، خليك بالطريقه ديت والدنيا تمام وهتلاقيك كل حاجه سهله عليك. اوكي، كل ما كنت لوز وسايب نفسك كل ما تلاقي حصانك عمل كده. اوكي كده. دايما الناس بتعاني من الهاف سيت او الجامبو بوزيشن. اوكي، حلها قد كده. طيب اغلب الناس لما نيجي نقول لهم هاف سيت بيروحوا طالعين كده. مع حركه التروت لازم هتلاقي نفسك رجلك راحت لقدام، وكل شويه اما انك تسند على البق او تطيح، اما انك تسند على البق او تطيح. اعمل كده وانت من غير ما تقوم من على السرج، وبعدين اعمل كده. واضح؟ باي. جلست تاني. حل الهاف سيت، عايز يبقى شكلي حلو في الجامب بوزيشن، عايز يبقى شكلي حلو على الحاجز، عايز اعمل هاف سيت كويس قوي. طيب عايز تعمل هاف سيت كويس قوي، احضن حصانك وانت جالس. قوم بقى من على السرج، افتح كتافك فوق وراسك فوق. ده الهاف سيت، ده الجامبو بوزيشن. اوكي، سبت انا السرج؟ لا. بعدت عن السرج يا حنين انا دلوقتي؟ لا. لو هرجع تاني قعدت. انما انه اول ما نطلب هاف سيت، حتى بعض الناس، كتير من الناس يروحوا عاملين الهاف سيت هاف سيت كده، تساب السرج خالص وطالع لقدام. طب انا نفسي مش عارف اعمل اتزان وحصاني واقف، طب امال لو حصاني بيتحرك؟ فدايما اتمرن عليها كده، وبعدين ارفع نفسك تاني كده، ما تقومش كده، وبعدين ارفع نفسك. تمام، هو ده الجامب اللي انا بقفز بيه. رجلي في مكانها، جلستي زي ما هي، عملت اتزان لحصاني، هيبدأ ينزل بروح اعمل كده وخلاص وخلصت في القفز. ده البوزيشن اللي انت هتكون عليه في القفز. والهاف سيت بيأهلك انك تكون، هو طبعا بيحتاج اتزان جدا
علشان حصاني هيتحرك بيحتاج اتزان، وهيعلمك انك تعمل الجامب بوزيشن، انه لما نيجي نروح للقفز يبقى انت اوريدي عارف هتعمل ايه. اوكي، انه بعض الناس لما باجي ادربهم فاثناء القفزه بيكون الحصان رايح كده وهو رايح لورا، تمام؟ لا، علشان ما تعلمش في الهاف سيت انه يكون بالطريقه دي. اوكي، نعملها في التروت يا حنين. انا جالس اهوت، ها، بس كده، الدنيا بسيطه جدا. تمام، ها، ما سبتش السرجه خالص، رافع نفسي اهوت وما سبتش السرج، حصاني في ايدي برضو وما سبتش السرج. تمام، كل الناس بيعملوا او اغلب الناس بيعملوا الهاف سيت كده، بنطيح يا كوتش. ها، انا بطيح، لو عملت كده بطيح، لانه حركه الخيل قويه، الحصان رايح بيتحرك بيتحرك بيتحرك، انا محتاج اني اعمل اتزان. دايما يقولوا الغرب ان المنطقه دي منطقه الجاذبيه، منطقه الجاذبيه هي اللي بتعمل لك اتزان. ها، نقعد تاني في السيت ان تروت. اتطلب مني ان انا اعمل هاف سيت، بروح اعمل كده. ها، ظاهره يا حنين باينه؟ اوكي، لو ميلت بزياده حتى لو عملت كده مش هطيح. اوكي، لو عملت كده مش هطيح. اوعى تفتكر انك لو ميلت لقدام، لو ميلت لقدام وانت راجع على سرجك هتطيح. لا، مش هتطيح. اميل اكتر من كده مش هطيح. ها، اوكي، فهرجع للوضع الطبيعي وهكون كده. سهله جدا اهيت لكم. اوكي،